السلام عليكم خاوتنا، اليوم راكم تشوفوا رانا هنا في الشريعه، حصلنا في وسط الثلج، طريق مغلوقه ما كاينش كامل كيفاش تتحرك. Toujours نسمعوا على الجيش هكا يوقف مع الناس ويروح ليهم ويساعدهم كاين بعض الناس يقول لك مجرد حكايه، مجرد publicité، تجيبوا caméra télévision يجوا يديروا publicité comme quoi راهم يعاونوا في الشعب والاخر. انا اليوم عشتها يا خو، juste حبسنا في الطريق، جاو لعندنا، قاموا بينا، بارك الله فيهم، هام ليك والله ما خلونا حتى دقيقه. السلام عليكم، ثم خاوتنا toujours رانا معكم. يا خويا ربي يحفظك، بارك الله فيك. والله ما حبوش كامل يبعدوا علينا، قال لك juste حتى تصحى وتفتح الطريق باش نروحوا، قال لك انتم راكم خاوتنا. لازم خوتنا، لازم تهلاو فيهم. يا خو كيفاش راكم صابرين في البرد هذا وتخرجوا يا خويا؟ وتسمعوا؟ ولفنا ولفنا خويا العزيز. بارك الله فيكم. صحيح خويا. عاملك مازال. السلام عليكم، رانا معاكم واقفين ليل نهار، ثلج برد، احنا مع الشعب. وراك تشوف ماشي غير هادو، راهي طريق كامل معمره بالجيش، ربي يبارك، والله غير راهم ساهرين وراهم قايمين بالواجب تاعهم، يا خويا ربي يكون في عونهم ودعوا لهم، وان شاء الله ان شاء الله ربي يكون معاهم وبارك الله فيكم.